اميمه، اخت اميمه، الله يعطيك السر، انا غادي نعطيك واحد النصيحه، تقدري تسمعيها مني وتقدري لا. الله يرحم لك ميمتك في القبر ويخلي لك بنيتك. يا ربي امين. ديري اختي، ديري الرقية وصلي صلاتك وديري قيام الليل، حيت راه والله العلي العظيم راكي مآديه. سمحي لي على الكلمة وما نزيدش. لا لا لا، ما تحلفيش يا ساميه، ما تحلفيش، ما تحلفيش، ما تقوليش يا والله العظيم الا راكي مآديه. واللي اذاني خليت ليه الله، شي اللي اذاني خليت ليه الله، سواء فعليا سواء معنويا سواء اي حاجه. اللي اقسم بالله العلي العظيم لا غير دعي. اللي اذاني انا حتى حنا كنقول لك مخلين شفتي اللي اذانا، حتى حنا مخلين ليه الله. انا كنقول لك احسن اللي كلمة اذاني قلتي، عجبتني الكلمة اللي قلتي اميمه، احسن الله حاجة يرضي قلتي في عليك. هذا ال live. اللي اذاني خليت ليه الله. ريزا شوف. كذا. قولها تكتب شي commentaire. شي واحد اللي الله ما عرفتش اش نقول لك، هادشي كيلجا ليه شي واحد ريزا شوف، ريزا شوف هذيك. ما عنده حتى شي حاجة في هاد الحياه.